باسم يا سمرة، انت قلت ان السقا ده ممثل على قده صح؟ كان يوم اسود لما قلت كده. وانت ازاي سقا باسم يغلط في حقك وتشتغلوا مع بعض تاني في مسلسل واحد؟ عشان باسم حبيبي واحنا اولاد منطقه واحده نازله السمان. اذا انتوا كده كنتوا بتشتغلوا الناس وبتشتغلوني. شغل السير. بص خلي بالك بقى، بص انا بقول لك اجري الناحيه الثانيه. هوب هوب اجري هنا اهو. ايوه بس استنى بقى برجع ابني العكس يعني اجري كده. ايوه الجزمه الزهره. هاي يا ولاد هوب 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 بس. ايوه ولاد بص